دونك عندنا f de x égale 1 sur x. هكا ولا؟ هذه عندها une primitive grand f de x égale log népérien de x tel que, donc elle est une primitive, la primitive, donc telle que log de 1 égale à 0. Log de 1 égale à 0. فهمتني؟ لحظة معناتها البريميتيف نتاع جراوند اف دو اكس. لا البريميتيف نتاع بيتي اف دو اكس هي بريميتيف. هاي بيتي اف دو اكس هاي هذيك هي ولي لي جراوند اف دو اكس اللي هي هي اللوج نيبيريان دو اكس ال ان. هي لوج دو اكس. ايوا واللوج دو اكس تلك عندي لا خد بالك تذكر عملنا قلنا شنو الفرق ما بين اون بريميتيف لا بريميتيف. نسيت حق عملنا في السينماتيك مثلا لو نعطيك مثلا اف دو اكس عملنا اف دو اكس يقال اكس وكاري. كاين اون بريميتيف دو هذه بريميتيف نتاعها شتولي عملنا في السينماتيك اف دو اكس اخواتي يقال هي ما باش تولي لي اكس حاجه انتير اكس على بويسونس 3 بلس سي بلس اون كونستانت. مش عارف علاش ما ذكرهمش هكا ما ذكرنيش حد كيفاش نقدها. عملناها من قلت لك عاد من قلت لك هذه اكس على بويسونس ان بريميتيف نتاعها هي 1 sur n plus 1 x à la puissance n plus 1 plus une constante. نقولها في البريميتيف تزيد دوغري وفي الديريفي تنقص دوغري. فكرتها؟ هاي هاي عندك f de x égale a و x à la puissance n. الA نتاعنا هنا يقال a. تولي لي a sur n plus 1 fois x plus n plus 1. هاي قال a sur n plus 1 x à la puissance n plus 1 plus c. à condition قلنا لهنا الان لازم تكون ديفيرون دو موان 1 خاطر هذه سامي هكا ولا؟ خاطر اذا كان الان يقال موان 1 ما تجيش باش تولينا هذه قال ا يقال 1 لهنا 1 sur x. دونك وقتها جاو عملوا الفونكسيون هذه قالوا هذه راهي بريميتيف تاع هذه داكور. دونك هذه تتسمى هذه كلها تتسمى اون بريميتيف كالكون خاطر عندي اون كونستانت سي هذه تسمى اون بريميتيف. اون بريميتيف داكور. دونك يقول لك لا بريميتيف اش معناتها؟ دونك لا بريميتيف معناتها فما واحده برك لازم يزيدك كونديسيون. دونك تو واش يقول لك؟ دونك هنا اون شيرش لا بريميتيف de petit f de x tel que هاي كونديسيون باش تزيد خاطر واحده برك هي تلقى واحده برك tel que f مثلا de 2 égale 1. كيفاش باش تعمل؟ نقاد البريميتيف ونعوض صحيتك وتعمل اف دو 2 تعوض اكس بار 2 تحط يقال معناتها هذيك هاي مثلا نخدموا على هذه يعني نخدموا على هذه تو هنا هذه سي اون بريميتيف كالكون. كيفاش باش نعمل؟ اون با شيرشي هذه اون با شيرشي معناتها 8 sur 3 ما تعمل اف دو 2 تكتب هكا اف دو 2 ايكال 1 tiers 2 à la puissance 3 plus c. اور قال لك اف دو 2 قال 1 تحط هذه قال 1 خاطر قال لك هو عطاك هاي تولي لي معناتها كواسون لا هذيك في الحاله هذه تولي 8 تير معناتها هي معناتها السي هي المجهوله اي 8 sur 3 تقال 1 سي قال 1 موان 8 تير هاي هكا. هذه سي لا بريميتيف معناتها عندك واحده برك واحده برك كي فيريفي سيت كونديسيون. فهمتني؟ دونك هنا زاد كيف هذه لا بريميتيف هذه نورمالمون كي نعمل اون بريميتيف كالكون نكتب لوك دو اكس بلس سي على خاطر ما ديش كونديسيون. هو زادك كونديسيون هي هيك مدلي هي لوك 1 تيكال 0 هذه فهمتها؟ هذاك تسمى اللوغاريتم نيبيريان اللي عندك في الكالكولاتريس اسمها توش ال ان مكتوب. فهمتني؟ ايه دونك تو اون فا ايتودي الفونكسيون هذيك. دونك احنا باش نعاودوا اللي قالوا دونك عندنا y ايكال لوغ دو اكس
log de x. D'accord. Donc, j'ai deux domaines de définition. D de f. قلت لك عليها مرة أخرى هي r étoile plus. فهمتني؟ الديريفي نتاعها y بريم هي 1 sur x. خاطر هي البريميتيف تاع 1 sur x دونك الديريفي نتاعها هي 1 sur x هكا ولا؟ دونك هذه sur r étoile plus elle est strictement positive. معناتها لا فونكسيون elle est strictement croissante. معناتها عندي كي نعمل تابلو دو فارياسيون هكا. دونك هنا عندي x هنا عندي y بريم. هنا عندي y. هكا ولا اللي هي هذه نسميوها f de x. هنا نحطوا f بريم. دونك هذه 0 elle n'est pas définie plus l'infini. L'année elle est positive, donc elle est strictement croissante. Donc les limites, je dis, lorsque x tend vers 0 plus, elle tend vers moins l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini, elle tend vers plus l'infini. Donc c'est une fonction contenue strictement monotone. تمشي من moins l'infini le plus l'infini. Donc obligatoirement, فما valeur تتعدى من 0. فما هنا عندي شكون هي؟ اللي هو 1 قلنا log de 1 égale à 0 ذكرتها ولا؟ اي صحيح. l'image de 1 يعني سي 0. معناتها اللوغ ما بين 0 و 1 تلقاه نيجاتيف. كان عندك كالكوليتيس اعمل لوغ دو 0.1 ولا 0.1 دونك تلقاه ديما نيجاتيف. لوغ دو 1 ايكال 0 وابارتير من هنا تلقاه بوزيتيف. فهمتني؟ وعندي لهنا اون برونش بارابوليك سولون y. علاش؟ خاطر لوغ دو دونك عندي لا ليميت اون بلس لانفيني دو لوغ دو x sur x f de x sur x ايكال 0. داكور. معناتها الفونكسيون تاعك كي باش تصورها تو تصورها هكا هكا هكا. دونك هنا عندي اكس هنا عندي لوغ دو اكس عندي لوغ دو 1 ايكال 0 هكا ولا؟ عندي برونش بارابوليك لاكس دي زيكس دونك سانفيني باش تمشي هكا ولا هنا باش تعمل هكا فوالا. داكور. دونك هذه لوغ دو اكس الكورب نتاعها. دونك سي اف دو لوغ دو اكس سي دو اف دو اكس. اوكي باش نشوف الباج اللي فاتت نمشيو باش نكتب هذا جوست رابير هذا جوست رابير اي جوست باش نجم تشد الراجع نذكر. هاي هذه باهي. لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك هنا فما اون فالور بارتيكولير عندي هنا 1 عنده انتيسيدون نقولوا 2 غادي. لا ماهوش 2 ابوبري 2.7 حاجه كيما البي ما عندهاش فالور اكزاكت نسميوه هذايا او لوغ دو او ايكال 1 كيما بي ما عندهاش فالور اكزاكت هكا ولا ساعات ناخذها 3.14 ساعات فهمت كيفاها. دونك لهنا هي 2.7 1 وتقعد ماشي دونك سموها او. دونك لهنا عندي لهنا مثلا باش نحطها او لهنا اللي هي 2 حاجه هنا عندي 2 دونك هنا عندي او telle que l'image de E égale à 1. D'accord. هذه valeur particulière. عندي log de 1 égale à 0 log de E égale à 1. فهمنا؟ باهي. عندنا quelques formulaires كيما نتاع trigonométrie كيما نتاع sinus و cosinus. دونك هذوما نستعملوهم هذاك عليه. دونك عندك مثلا log de A fois B égale log de A plus log de B. فهمتني؟ هذوما فورمولات طبقوا كيما الفورمولات تاع التريغو عملوا ما ذكرتهم ولا؟ تحفظوا الفهم اي بالاستعمال. لا مش حبوا كلمه تحفظوا يتحفظوا. دونك عندي log de A sur B égale log de A moins log de B. وعندنا log هذا يشبه الكومبلكس في الخدمه. اي log de A à la puissance n
بص ان هي تولي لي ان فوا لونج دو ا هكا هذوما الفورمولي داكور واي سي بون فهمت هذيك باهي مش مع التغرب عالي في الخدمه في عشان كده اي باهي تويكا قريتوا نورمالمون سي باش تقراوها في الماط ما نعرفش عملوا تقراو فونكسيون بيجيكتيف اش معناتها لا نعرفش ما قريناش دونك فونكسيون تتسمى بيجيكتيف وقتاش وقت اللي الفونكسيون هي منين مو عندها لونسومبل دو ديبار تاعها ولا اللي هو الدومين دو ديفينيسيون تاعها هكا ولا الدومين تاعها تمشي لونسومبل داريفي مثلا ار ولا بارتي دو ار ولا هكا ولا كيما هذه معناتها تفوت لا هو لي زيماج تاع هذه مثلا شنو لونسومبل دو ديبار تاعها فونكسيون لوج شنو لونسومبل دو ديبار هذيك ار مش هذيك ار الديبار معناتها تبدا منها هاي لي زيليمون تاخذهم باش تعمل اللوج نتاعهم وين لازم يكون في الدومين ديفينيسيون اللي هو ار ايتوال بلس هاو هذا لونسومبل ديفينيسيون اللي هو معناتها ار ايتوال بلس اي صحيح لونسومبل داريفي وين هو هذا في الاخر حاجه وصلها اللي هي في معناتها لي زيماج معناتها لي زيماج تاع لي زيليمون هذا الكل باش نلقاهم على ار كل معناتها كان نحب نكتب الفونكسيون هذه بطريقه اللي تعرف انت اوكي نكتب هكا اف دو بوان منين دو ار ايتوال بلس ار ايتوال بلس دون دون ار هذا l'ensemble de départ et l'ensemble d'arrivée tel que pour tout x je lui associe l'image نتاعها y égale f de x اللي هي log de x فهمتني معناتها لي زيليمون اللي عندهم ايماج كل منين l'ensemble de départ تاعها والدومين ديفينيسيون هو r étoile بلس l'ensemble d'arrivée هو r كلها معناتها اللي f de x هذوما فاري منين من موال لانفيني بلس لانفيني داكور وتلاحظ كي تاخذ كان ترجع للكورب هنا اي اليمون من لونسومبل دو ديبار هنا هذا الكل اوبليغاتوارمون عنده اون ايماج اون سول ايماج هكا ما عندوش دوز ايماج ولا هكا ولا صحيح هاي صحيح معناتها ما فماش حتى اليمون عنده اكثر من ايماج ولا ما عندوش ايماج عنده هو ديما ماشي ديما ماشي لا عنده اون سول ايماج هي لا اكثر ولا اقل كيف كي تاخذ اي اليمون من لونسومبل داريفي عنده ان سول انتيسيدون معناتها مش ما عندوش بكل ولا عنده اكثر لا فهمتني شنو نقولوا وقت نقولوا لا فونكسيون log de x réalise une bijection منين من r étoile plus sur r او باش نعطيك فونكسيون ماهيش بيجيكتيف تتفهم يوسف احسن حاجه كي نعطيك حاجه مخالفه نعطيك حاجه مخالفه للوحده باش تفهم بالنقيض تفهم هكا ولا باهي ناخذ فونكسيون اللي نعرفوها الناس الكل فونكسيون اللي هي الناس الكل قريناها اللي هي فونكسيون بارابول دونك اف دو اكس ايكال اكس او كاري هكا ولا منين الدومين نتاعها هذه من ار دو ار دون ار هكا ولا معناتها هذه كي تحب تعملها كيفاش تكتب هكا اف de R dans R, tel que pour tout x associé y égale f de x égale x au carré. هذه كان صورها شنو نلقاوها ذكرها ولا مي بارابول ولا البارابول شبيه معناتها باش تكون قوسه تلقاها كي بارابول هكا هذه 1 donc l'image de 0 c'est 0 l'image de 1 c'est 1 l'image de moins 1 c'est 1 دونك الفونكسيون باش تلقاها هكاك باش تكون كيك مخوسه دونك هذه ني با بيجيكتيف عندك اكثر ني با بيجيكتيف علاش على خاطر عندك كل اليمون من لونسومبل دو ديبار عنده اون سول ايماج اما العكس اون سول ايماج اي اون سول ايماج ما تلقاش فما نومبر عنده كاري دو كاري لا فماش اما فما ان كاري اللي عنده دو زونتيسيدون مثلا كان ناخذ ان لهنا ذاك الفرق فهمت عندي مجموعه مع عنده لازم يكون عنده لونتيسيدون تاعو 1 ولا نشكون عنده موانزا كي تاخذ الدو تاخذ الكاتر تاخذ الكاتر مثلا باش تلقاها يا اما 2 ولا موان 2 يا موان صحيح داكور دونك سيت فونكسيون ني با بيجيكتيف فهمتني دونك بيجيكتيف لازم كل اليمون من لونسومبل دو ديبار عنده اون عنده
وكل élément de l'ensemble dérivé عنده un et un seul antécédent. D'accord. Donc هذه n'est pas bijective. فهمتني؟ دونك بون احنا تو فما تيوريم باش تقراو هذه كل في الماده، فما تيوريم سهل لنا الخدمه لهنا باش تعرفوا فونكسيون بيجيكتيف ولا لا. شو يقول لك؟ toute fonction continue et strictement monotone sur un intervalle i de son domaine réalise une bijection sur cet intervalle. لا فهمتش صراحه. continue تعرف معناتها ولا؟ نعرف continue. strictement monotone معناتها strictement monotone. معناتها اما ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت. ستريكتومون معناتها ما تكون كونستانت فيها. اي نعرف هي تكون كرواسونت. اي فونكسيون يتوفروا فيها الشروط هذوما راهي بيجيكتيف. كونستانت بيجيكتيف. كونتينيو ستريكتومون مونوتون بالضروره مش على الدومين الكل، تكون على بارتي من الدومين. على بارتي من الدومين. مثلا كان ناخذ الفونكسيون هذه ناخذ انا شيره منها باغ اكزومبل من 0 بلس انفيني. صحيح على ار بلس اللي بيجيكتيف. اي كونتينيو ستريكتومون كرواسون. كونتينيو ستريكتومون كرواسون. كيف كي تاخذها ولا حتى كان ياخذ على اليسار من 0 ولا في كونتينيو ستريكتومون ديكرواسون. اللي كونتينيو معناتها هذه اللي رياليز اون بيجيكسيون بار مورسو مشكل. اما جلوبالمون اما اذا ناخذ في اير ما تكونش. اذا تكون هي سي اف et continue strictement monotone sur un intervalle i de son domaine, donc elle réalise une bijection sur cet intervalle. D'accord? Donc هنا تلاحظوا une fonction log elle est bijective. Elle est continue et strictement monotone. طبعا غير ما نقعد نعمل فيريفيكاسيون عندي تيوريم. Donc elle est continue et strictement monotone. هيك continue une r étoile plus r étoile plus et elle est strictement croissante. Donc elle réalise une bijection. Donc في الحالة هذه أنا علاش عملت لك المقارنة هذه؟ parce que f est bijective عندها ce qu'on appelle une fonction réciproque. هذا راهو كل باش تقراوه في أول درس في الماترا، ما تقولش راني شبيني راسي يوجع. فهمتك. باش تقراوه اسمه جينيراليتي سور لي فونكسيون. هذا اللي نبداو به. هذا باش تبداو به البروغرام. دونك احنا نعملوا في شوية ما فهمتني؟ d'accord. Donc si f est bijective, elle réalise elle admet une fonction réciproque. اش معناتها fonction réciproque؟ معناتها fonction باش يولي. دونك هي عكس هذه باش تولي l'ensemble de départ نتاعها هو l'ensemble d'arrivée نتاعها هذه معناتها هذه elle va admettre une fonction réciproque منين؟ de r sur r étoile plus. معناتها هذه الفونكسيون ريسيبروك يولي هذا l'ensemble de départ نتاعها وهذا l'ensemble d'arrivée عكس d'arrivée. فهمتني؟ اي كومون الكورب نتاعها كيفاش تكون؟ الكورب نتاعها باش تكون بالعكس من لوطا معناتها. لا بالعكس مش تكون سيمتريك الكورب. اي معناتها مش هكا من لوطا ولا؟ لا معناتها لحظه مادام قلت لك سيمتريك لازم تقول لي سيمتري سنترال ولا اكسيال. سيمتريك معناتها باش تكون شبه لها بالضبط. سيمتري اكسيال ولا سنترال صح؟ هذه اللي باش تكون هي سيمتري اكسيال. دونك لاكس دو سيمتري l'axe de symétrie est la droite y égale à x. L'axe de symétrie هو هذا. دونك نصور هكا هنا نكمل هذايا. l'axe de symétrie هي الدروات هذه. y égale x هذه. هكا وتو نصور فونكسيون ريسيبروك. دونك نعمل سيمتري تاع الكورب هذيك. كيفاش باش تكون السيمتري؟ باش تكون هكا. دونك هذه الاو باش نحط هذه الزيرو. دونك قلنا لوغ دو 1 ايكال 0 ولا الفونكسيون هذه لوغ دو 1 ايكال 0 هكا ولا دونك بالفونكسيون الاخرى يولي ليماج دو 0 ايكال 1. دونك تولي هكا الفونكسيون الاخرى تولي هكا. ريتا هكا الدومين دو ديفينيسيون نتاعها هو ار الكل domaine l'ensemble d'arrivée ou r étoile plus. La fonction elle est toujours strictement positive. ديما positive ديما فوق l'axe des x. donc الفونكسيون هذه كتشوف الكالكولاتريس تلقاها فوق اللوغ دو x اللي هي e de x exponentielle x تسمى هكا. فهمتني؟ donc fonction exponentielle de x شنو هو الدومين نتاعها؟ R هذاك اي ار ديفيني سور ار كل.
l'ensemble داريفي نتاعها شنو هو ار ايتوال هو الار ايتوال بلس معناتها الاكسبونونسيال اللي توجور ستريكتومون بوزيتيف ما تلقاش حتى اكسبونونسيال نيجاتيف داكور وكان تعمل حسب الكور تعمل الليميت نتاعها لوسك اكس تون فير موال انفيني اكسبونونسيال دو اكس تون فير كوا الموال انفيني لا عاد قلنا ديما بوزيتيف شنو اللي معاك من اللي تعرف فوق موال انفيني سا تون فير زيرو زيرو فهمت lorsque x tend vers plus l'infini exponentielle de x هو tend vers هذيك plus مش l'infini بلس لانفيني اما عنده برانش بارابوليك لاكس دي زيغريك المره هذيك مش لاكس دي زيكس كيما الاخر معناتها ليميت دو اكسبونونسيال دو اكس sur x en plus l'infini égale à plus l'infini لهنا فهمتني؟ اي صحيح احنا خاطر احنا قاعدين نشوف باللاكس تاع الجريك صحيح اش باش تولينا توا لهنا تولينا exponentielle de x défini منين de r sur r étoile plus d'accord tel que j'en la limite lorsque x tend vers moins l'infini de exponentielle de x égale à 0 et la limite donc exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini égale plus l'infini. On a d'autres limites dans la branche parabolique. Limite en plus l'infini de exponentielle de x sur x égale plus l'infini. Donc, on a une branche parabolique, l'axe des y. L'axe des y. D'accord? On a les formules, les formules de puissance. Donc, on a les formules. Donc, exponentielle x fois y x plus y كما البويسونس بالضبط égale exponentielle x fois exponentielle y كما لي فورمول تاع البويسونس بالضبط ذكرتهم اي exponentielle x à la puissance y égale exponentielle x fois y d'accord عادية exponentielle x moins y égale exponentielle x sur exponentielle y. Les formules de puissance بالضبط juste تعوض x à la puissance a x à la puissance a plus b كان ذكرت égale x à la puissance a fois x à la puissance b donc تعوض d'accord عندنا لي فورمول دو ديريفيت هذيك بالنسبه لللوغ والاكسبونونسيال عندنا حاجه اخرى سعيد عندنا اللوغ الاكسبونونسيال اكس هذه اف وهذه اف موان 1 هذه لا فونكسيون هذه فونكسيون ريسيبروك نتاعها ايكال اكسبونونسيال دو لوغ دو اكس ايكال 1 ايكال اكس يا رب تقراوها في المات هذه اف اكسبونون فونكسيون فوا فونكسيون فهمتيش هذه مو العكس مش ما تحط الاكس لا ما تجيش كيك زوج صحاح هذه ذولي غلط اكسبونونسيال دو لوغ دو اكس هذه غلط دونك ايكال اكسبونونسيال دو لوغ دو اكس فهمتني هذه لوغ دو اكسبونونسيال دو اكس وهذه اكسبونونسيال دو لوغ دو اكس هذه غلط ايكال اكس نجربها بالكالكولاتريس صح عندك كالكولاتريس بحذاك لا ما عنديش كالكولاتريس لا ما عنديش كالكولاتريس بعدين لا يخلي المره الجايه جرب تو المره الجايه نعمل انا بيدي ما عنديش بحذاك المره الجايه تو نخدموا بالكالكولاتريس داكور باهي لا اله الا الله محمد رسول الله شنو اخر مثلا فورمول تاع الديريفي تاع فونكسيون لوغ والاكسبونونسيال تبدا عندي لوغ de ax. A c'est une constante. Maintenant, log de 3x, de 5x, etc. Avec a égale à 1, log de x. Donc, je t'indique la formule générale. Prime. Prime égale à quoi باش نديرو الديريفي نتاعها log de u de x, une fonction quelconque. بكري u de x égale à x, log de x, هكا ولا؟
تبدا مثلا عندك log de 5x مثلا log de 3x au carré log اللي تحب انت داكور الديريفي نتاعها كوا تيغال سهله برشا الديريفي نتاعها الفونكسيون هذه تحكونا بها هي تو سامبلومون u prime de x sur u de x هكا داكور فهمت مثلا ناخذ اكزومبل دونك عندي الفونكسيون تاعي f de x égale log de cosinus x خلينا ناخذ حاجه دونك f prime كوا تيغال اف بريم تلقى كيف هذا لوج دو سنة لوج ما تجيش هكا هاي لحظة ما تكونش باش نقد لوج u de x نتاعك شنو هي لهنا كوسينوس بريم يو دو اكس هي كوسين دونك ديريفي نتاع كوسينوس سور كوسينوس الديريفي نتاع كوسين دونك ديريفي نتاع كوسينوس معناتها سينوس موان سينوس عارف موان سينوس x اكس sur cosinus x سور كوسينوس معناتها tout simplement c'est moins tangente x داكور ما انا بالعين عملت لك حبيت نشوفك ازاي هذا الاي دو اكس نتاعك هي هذه الاي دو اكس تو لا ديريف وتقسم عليها هي اوكي فهمت ايش معناتها اي فونكسيون تلقاها تكتب بالشكل هذا البريميتيف نتاعها راهي لوغ دو اي دو اكس ما قلنا هكا نمشيو ديريفي وهكا نمشيو باهي فهمتني بالطبيعه ا كونديسيون الاي دو اكس تكون بوزيتيف خاطر فماش حاجه نيجاتيف دونك احنا جينيرالمون ناخذوا لوغ دو فالور ابسولو دو اكس باش تعمل بريميتيف دونك هذا فيما يخص الديريفي تاع تويكا تاع الاكسبونونسيال عندي فونكسيون تكتب هكا اكسبونونسيال يو دو اكس الديريفي نتاعها كوا تيغال سهله زاد هذه هي تديريف هذه الفوقانيه هي يو بريم دو اكس يو بريم دو اكس فوا فونكسيون هي بيت فوا اكسبونونسيال يو دو اكس هكا مثلا اكزومبل دونك عندنا f de x égale exponentielle de 3x au carré. f prime à quoi égale f prime باش تلقى استنى 6 استنى 6 x فوا فوا e puissance 3 exponentielle تسمى ما تقول لي e اكس فوا exponentielle 3 x au carré هكا شوف ما اسهل فهمت ريتها داكور هكا معناتها اي فونكسيون تو تلقاها تكتب هكا البريميتيف نتاعها راهي اكسبونسيال هذيك داكور سي بون نورمالمون شنو مازال ناخذ في المات ما عملناش شو اسمهم لي زيكواسيون ديفيرونسيال قريتهم عملناو نورمالمون لا نورمالمون سنة تقراو من خلال l'équation différentielle c'est quoi l'équation différentielle l'équation différentielle et c'est une équation باش تبقى فيها qui relie quoi qui relie une fonction et ses dérivés d'accord une fonction c'est dérivé اي قريتو عملوا ديريفي شنو ما تقصد بالضبط مع اي خليت ديريفي ديريفي عمليه مع ديريفي ايكواسيون تكون فيها ديريفي بريمير ديريفي سكوند كل قريتوهم عملوا هكا ولا هاي نورمالمون هي ديريفي سكوند هي ديريفي تاع ديريفي تو ديريف دو فوا اي ديريفي تروازيام هي تو ديريف تروا فوا ديريفي انيام هي تو ديريف ان فوا فهمتني هي مكفيه ايكواسيون تنجم تلقى فيها عملناها في الفيزيكا ما غير ما قلنا لكم عليها دونك هي سي اون ايكواسيون اتون هي سي اون équation qui relie quoi une fonction donnée et ses dérivés
ما قلتش ديريفي انيم بصفه عامه، جو ديريف ان فوا طونك اللي ديريفابل جو لا ديريف هكا ولا؟ اي معناتها سي مثلا دونك سي باغ اكزومبل عندي y ايكال اف دو اكس، الديريفي نتاعها هي y بريم هكا ولا؟ اللي احنا عملناها y بوان كانت تذكرها في السينماتيك. هذه هي الجريك بريم شبه كيفاش تلقى نحطوا y بوان تاع الفيزيك هي هي حقا اف بريم دو اكس. كي جو ديريف هذه مره اخرى تولي جريك دو شنو دو بوان هي باش تكون اف سكوند دو اكس هكا ولا؟ دونك جو بو ديريفي قد ما نحب. احنا باش ناخذوا حد لهنا هكا ديريفي سكوند هكا داكور. دونك هنا y ان بوان، دونك هنا y ان بوان هي ديريفي انيم. ديريفي انيم نحطوا هكا ماشي بويسونس معناتها ديريفي قد ما نحبينا معناتها يجي ديريفي ان فوا. فهمتك داكور. دونك احنا عندنا باش نخدموا بزوز بركه، باش نخدموا ايكواسيون فيها فونكسيون ديريفي بريمير نتاعها بركه، والا فونكسيون فيها ديريفي فيها الفونكسيون ديريفي بريمير وديريفي سكوند. باش ناخذوا حد لهنا. إذا كان ناخذوا حد لنا شنو نسميوه؟ نسميوه اون ايكواسيون ديفيرونسيال دو بريمي اوردر، معناتها راني ديريفيت مره برك. إذا كان ناخذ حد لهنا نقولوا اون ايكواسيون ديفيرونسيال دو سكوند اوردر ولا دو دوزيام اوردر. فهمتني؟ هنا دو انيام اوردر هنا ماناش دونك احنا ناخذوا لهنا هكا ولا؟ دونك نجم تكون عندي ايكواسيون ديفيرونسيال، مثلا ايكواسيون ديفيرونسيال دو بريمي اوردر. بريمي اوردر باش تكون عندي؟ باش تكون عندي مثلا الفا y بوان بلس بيتا y égal quoi? Égal une fonction g quelconque, constante ou la variable ou la même فيها. D'accord? Donc هذه تسمى une équation différentielle de premier ordre. خاطر عندي بوان واحد j'ai dérivé une seule fois. نمشيو دونك l'ordre معناتها حسب قداش من مره ديريفيت. بريمي اوردر معناتها عمل ديريفي واحد. فهمتني؟ وكي تكون لحظه وكي تكون دو بوان فوق الكريك وان بوان فوق ثاني معناتها احنا نمشيو بالكبير معناتها اي الاوردر هو اللي عنده كبير اخر اوردر تاع ديريفاسيون وين وقفت في الديريفاسيون تاعك. فهمت؟ دونك هنا عندنا دو بوسيبيليتي لهنا. عندي يا اما جي ايكال زيرو والا جي ديفيرونت زيرو. بالطبيعه راهم الالفا والبيتا سون دي كونستانت رد بالك مونج فاريابل. دونك افيك الفا بيتا دي كونستانت. دونك وقت لي جي ايكال زيرو شنو نقولوا؟ ايكواسيون ديفيرونسيال سون سكون مومبر من غير سكون مومبر. هذا سكون مومبر يتسمى والا هوموجين. وهذه افيك سكون مومبر. هنا تولي سون سكون مومبر سون سكون مومبر وهذه avec second membre. Avec second membre. D'accord? Donc أنا نجمو في وضعية في الفيزيك تنشوفو باش نلقاو donc une équation différentielle d'ordre 1 مثلا égale à 0 معناتها sans second membre ولا homogène. ونجمو في وضعية أخرى نلقاو une équation différentielle avec second membre تلقى هذه différente 0. D'accord? Allô? الو نسمع فيك. فهمتني؟ تويك ايكواسيون ديفيرونسيال دو سكوند اوردر. باش تكون لهنا؟ باش تكون عندي الفا y سكوند بلس بيتا y بوان بلس gamma y égale une fonction h quelconque. D'accord? Avec هذوما كلهم كونستون ونفس الرمارك. إذا كان الهاش يقال زيرو راهي سون سكون مومبر، إذا كان هاش ديفيرون زيرو راهي افيك سكون مومبر. فهمنا؟ دونك احنا باش ناخذ حد لهنا في ليزيكواسيون تاعنا. دونك المهم كي يقول لك ايكواسيون ديفيرونسيال تعرف اش معناتها. عطيتك الديفينيسيون وعطيتك لي دو ايكواسيون نخدموا بهم. فهمني؟ الميثود دو ريزوليسيون تاعنا نتاعها ماهيش البروغرام تاعنا. احنا في الفيزيك نعطيوكم السوليسيون.
والا فما ان موان جيومتريك باش نعملوا ريزوليسيون تنقراوها في وقت، فهمتني. اما لا ريزوليسيون اناليتيك تقراوها في الماط اخر عام، احنا ما نستعملوهاش. داكور. هي فيها ميثود كيما ريتها ليكواسيون 50 دوغري تاع دلتا وسي دلتا بوزيتيف سي دلتا نيجاتيف، ذكرتها تاع الدوزيام اني، فهمتها ولا؟ دونك هذه فما دي ميثود كومون لي ريزودر، فما دي فورمول ريسيت نسميهم، فهمتها؟ باهي خلي الريزوليسيون تاعها ما يهمنيش تويك، مش في البروغرام، احنا في الفيزيك هي جوست فسرت لي كيفاش كيفاش يقول لك ايكواسيون ديفيرونسيال سون سكون مومبر ولا دو دوزيام نعرف اوردر هي بريمير اوردر، تعرف معناها سي بون. نورمالمون كملنا الماتا. مازالت حاجه اخرى بسيطه في اللوغاريتم باش سحقوها حتى في الشيمي بعد. كانت تلاحظ الكالكولاتريس تاعك بحذاك؟ ليه قلت لك من بعد هيك الكالكولاتريس مش بعضيها. فما الكالكولاتريس تشوفها من بعد، فما توش هكا اللي قلت لك عليها مكتوبه ال ان فوق منها اي هذه فونكسيون ريسيبروك ليكسبونونسيال، مو ديما الفوق تلقى فونكسيون ريسيبروك تاع الفونكسيون هذه. اي فما بعدها توش واحده اخرى مكتوبه هك ال او جي، فوق منها 10 على بويسونس اكس، هنا او اكس، هذه لوج اكس. شنو نفس لوج اكس ولوج اكس لا ماهوش نفس ولا؟ هذه اللوغاريتم نيبريان اللي قريناه الكل، اي وهذا يتسمى اللوغاريتم ديسيمال. كيفاش كومون لو ديفيني هذا؟ من بعد جربها بالكالكولاتريس تقتنع به. هذه لوج بون احنا نكتبوها هكايا، بون ريت الفرق، هذه تكتب ال ان وهذه تكتب ال او جي. دونك لوج ديسيمال دو اكس اكوا تيغال دو اكس ايغال اكوا ايغال لوج نيبريان دو اكس سور لوج نيبريان دو 10. انت كي تنزل مثلا تجي في الكالكولاتريس تنزل تكتب تنزل على اللوج هذه تعطيها 3، تكتب الاكس ايغال 3، شنو باش تحسب لك؟ هي باش تعمل لوج دو 3 سور لوج دو 10، تعطيك الريزلت ديريكتومون. فهمتك. تنجم انت بالكالكولاتريس باش تثبتها تعملها بزوج طرق، تنزل من الاول لوج دو 3 تنزل على هذه، اي وفي مره اخرى تعمل لوج نيبريان دو 3 ديفيسي بار لوج نيبريان دو 10 تلقى نفس الريزلت. فهمتك. اي اما الاخر اسهل لوج لا دو لا اكس. كل واحده لا ما تقولش انا اي نعرف كل واحده. لا نقص في معناتها الحاله هذيا، في الحاله هذيا نقول نمشي بالاخف اللي هي لوج دو اكس. اذا كان كنت باش حتى تشوف هذا وقتاش نخدموا به في البي هاش هذا، فهمتني. في البي هاش نخدموا باللوج ديسيمال، علاش من تو قلت لك عليها هكا باش فهمني. دونك في البي هاش نخدموا باللوج ديسيمال. دونك اذا كان باش تخدم باللوج ديسيمال تنزل تستعمل توشيل، إذا كان باش تخدم باللوج نيبريان هكا كيما في الفيزيك تخدموا باللوج نيبريان نخدم هذيك. هذه فونكسيون ريسيبروك تاع اللوج ديسيمال هي 10 على بويسونس اكس، ونفس لي فورمول اللي قلناها من كل على هذم يطبقوا على هذا الدومين دو ديفينيسيون واللي فورمول واللي ليميت كل شيء. داكور. دونك لهنا الفرق الوحيد انه في عوض لوج دو 1 ايكال 0 تولي لوج ديسيمال دو 10 ايكال 0. يا ربي اي لوج ديسيمال دو 10 ايكال 1، هذه لوج دو او ايكال 1، سامحني هذه لوج دو او ايكال 1 ذكرتها، وهذه لوج دو 10 ايكال 1. علاش؟ خاطر لوج دو 10 تولي لوج نيبريان دو 10 لوج نيبريان دو 10 معناتها ايكال 1. فهمتك. لوج دو 10 ايكال 1. داكور. هاكا هنا باش اللي توش هذوما هاكا تعرفهم. باهي شنو مازال ناخر نعملوا رابيل على الوادي ماي الوادي نو باش تستحقوهم على خاطر سيرتو الوادي ماي. الوادي ماي ذكرني به. احنا باش نخدموا بالسيركوي اون سيري سنة لوا دي ماي. عندي سيركوي مثلا في بليزيور ديبول، دونك عندي دي 1 دي 2 اون سيري كلهم، دي 3 دي ان. بالطبيعه مادام سيركوي لازم واحد من لي ديبول هذوما يكون جينيراتور باش تسمى سيركوي الكتريك هكا ولا يصير باش يولي يخدم. لا باش يتسمى سيركوي الكتريك مش باش يولي يخدم. هذا كان تحطهم كل دي ديبول ريسبتور هذوما تربطهم ببعضهم ما تقولش عندي سيركوي الكتريك. الديفينيسيون تاع سيركوي الكتريك
لازم au moins l'un des dipôles connectés يكون générateur. كان تحطهم كل دي ديبول ريسبتور هذوما. علي يا اخي نجم يا اخي يخدم يكون كلهم ديبول ريسبتور يا اخي نجم يخدم. لا ما فهمتنيش، انا نحكي لك على ايش معناتها الديفينيسيون دان سيركوي الكتريك. اي لازم على الاقل يكون واحد فيهم يكون جينيراتور. au moins l'un des dipôles connectés ensemble donc soit un générateur. D'accord. Ben, supposons مثلا جبت فولتمتر وقست هذه نسميها U1 هذه U2 قستهم هكا بالفولتمتر U3 هذه U1. في الحالة هذه اللوا دي ماي ايش تقول لي؟ ساعة شنو معناتها ماي؟ ماي on في circuit en série et je fais un tour complet. Je pars d'un point et j'y reviens sans faire marche arrière. مثلا نقول احنا مشيت من سمينا نرجعوا نخرج من البوان هذا شنو نعمل دوره ونرجع عندي دو بوسيبيليتي يا ما ندور هكا يا ما ندور هكا ولا ندور هكا كيما نحب. مش مع تبع الجنراتور. لا فما حتى قيد. سوبوزون قررت اني باش ندور هكا الماي نتاعي يحب ندور هكا هذا قول لي الوا دي ماي خذ لي la somme sur I allant de 1 à N de epsilon I U I égale à 0. بصراحة قاعد تحفظ باز لا هات تفهمها هكا كتبت لك هكا بالعاني حكيت نخبز لك مخك شويه هي سهله برك افيك الابسيلون اي هذا شبيه عنده دو فالور نجم ياخذ ايكال 1 و ابسيلون اي ايكال موان 1. وقتاش ناخذ ايكال موان 1 كي ب سنه بشو نصور كي يبدا في المشي مع البوزيتيف مش ماشي مع البوزيتيف. قلت بديت هذا الكلمه بديت لحظه صحيحه ومن بعد مش ماشي مع البوزيتيف. كيبدا السونس نتاع الفلاش تاع التونسيون اي لو ميم كو سولوي دو لا ماي. باه دونك هذا هكاك تاخذها هكا ما عادش تغلط بالكل. دونك هنا كان يبدا يتبع اي دو ميم سونس كو لا ماي دو ميم اورينتاسيون دو ميم سونس كو لا ماي. وهذا سينو هنا سينو عكس. كان ناخذ الاكزامبل هذا توي كترا احنا بتولي لنا بعتها باش ناخذوا شو اسمه هي هذيك شو اسمها هذيك الاكل انا باش تاخذها بوزيتيف وانا باش تاخذها بلس وانا باش تاخذها موان زان. مثلا باش تاخذها بلس ولا موان بلس ولا موان زان اللي باش ناخذها بلس. علاش؟ خاطر في الفلاش نتاعها خاطرها ماشيه مع الوحده. هو نفس دونك تولي عندنا في الكار هذا تولي عندي U1 ومن بعد هنا هذه بلس ولا موان؟ هذيك موان خاطر هذه ماشي هكا دونك موان U2 موان U2 بلس U3 بلس U3 و موان موان يقال 0 UN هكا داكور هكا ما عادش تغلط. دونك الفورمولا هذه سافا هكا مهما يهمك فيهم هذوما مش يهمك فيهم دي طونسيون تاع جينيراتور تاع ريزيستانس تاع اي حاجه ما يهمكش فيها. دونك طبق القاعده هذه هكا تويك الوا دي نو. دونك الوا دي نو تخص سيركوي مش اون سيري. دونك سيركوي اون ديريفاسيون معناتها مونتاج اون ديريفاسيون. دونك الوا دي نو معناتها عندي اوكي ان نو يجيو فيه بوكو دو برانش. اوكي داكور. دونك لو نو هذا هو نو ا. دونك اش عندي لهنا؟ عندي ان كورون مثلا اي 1
On a un courant I2, un courant I3, un courant I4, هذا IN. بقى نقولوا I5 هنا باش نخدموا به. اش تقول لي للوا دي نو؟ كيف la somme au point au nœud A, donc au nœud A, donc on a la somme sur N sur I allant de 1 à N de epsilon I sur J ناخذوها هنا باش epsilon J باش تجي اي جي. فهمت علاش خليتها جي؟ خاطر كورون اي لهنا. فهمتني؟ ايكالا زيرو. اي صحيح ايكالا زيرو. ايكالا زيرو افيك كالعادة افيك ابسيلون جي ايكال بلس 1 وقتها ابسلون جي ايكال بلس 1 وقت اللي تكون ماشية صحيح. كون اي جي هذه لحظة كون اي جي كونفيرج فير ا مش تكون ماشية كونفيرج فير ا يجي كونفيرج اي كونفيرج فير ا كونفيرج والا العكس. دونك ابسيلون جي ايكال موان 20 سينو معناتها وقت اللي ديفيرج دو ا يخرج. هاي في الكام تاعنا هنا تروح ما ينطبقوا هذه باش تولي باهي الاي 1 باش تكون لي تخليها نكتبوا اي 1 صحيح. اي 1 خاطرها بوزيتيف. اي 2 موان اي 2 صحيح بلس اي 3 وموان اي 4 وبلس اي 5 بلس اي 5 ايكال زيرو. فوالا داكور. هذوما لي دو لوا. فهمتني؟ دونك احنا الاكثريه نخدموا باللوا الاولى خاطر اكثريه لي سيركوي نحبوا بهم دي سيركوي سيري. اما ما فيها باس ذكرناها من زوج. فهمنا؟ باهي مازال ناخذ نورمالمون كهو سي بون. جوست هاي خلينا نمشيو نعملوا توا نذكروا كيلك لوا نتاع لي لوا دو نتاع الدوزيام اني. دونك بور ان ديبو ريزيستور دونك هنا كيلك لوا دوم. دونك لوا دوم دونك ريزيستور كيفاش يكون في الوضعيه؟ لازم هذا ديبو ريزيستور. دونك عندي دو بوان ا بي لازم عندي التونسيون تكون يو ا بي هكا الانتنسيتي هكا اي وهنا عندي ار. شو تقول لي اللوا دوم هنا؟ اللوا دوم هي غاديك ار ار نسيتها. ار تقال نسيتها. يو ا بي يقال ار فوا اي. يو ا بي تقال ار فوا اي. تعمل يو ان فونكسيون دو اي تلقى دروات لينيير. دونك هنا عندنا يو ا بي يقال ار فوا اي. D'accord. Parfois, UAB, on la note U de la résistance, UR. فهمنا؟ Bien, générateur. Donc, générateur كيفاش هو؟ هكا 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 هكا. عندنا هنا لو بوان بي هنا لو بوان ان كورون باش يخرج من البورن البوزيتيف وعندي لهنا يو بي ان. اش تقول لي لوا دوم هنا؟ لوا دوم هذه يو بي ان تقال اي بلس. ما تجيش اي بلس رد بالك. تعرف سمعتك قلت اي بلس كان قلت لي فولت يقال امبير بلس حاجه وقلت لك لازم كيما ليغاليتي تكون عندهم نفس الوحده. هنا ريت لهنا معناتها فولت يقال اوم وامبير.
معناتها اوم أون فوا فوا امبير يعطينا فولت أمم. يضربوا سي اوم وامبير يلقاو يمشيو الفولت. أمم. هاي فهمتك يوليو فولت. أما ذي أما ذي كيفاه عملناها هذه مثال نتذكروا خاطر نسيتها هي او موان ار فوا اي. هذه سميناها اف ام لا فورس الكتروموتريس جينيراتور، وهذه لا ريزيستانس انترن ذكرتها ولا؟ أي الفورم وقت كي نتذكرها. نصوروا كورب نلقاوها ان دروات ديكرواسون، دروات فين ديكرواسون كي باش تصور الكورب نتاعها هذه تعمل يو بي ان اون فونكسيون دو اي باش تلقاها هكاك. هنا وقت قلنا ما نكملوهاش هذه الاو لهنا، والبونت بتاع الدروات هذه هي موان ار. أي حق ذكرتها؟ لا هي أي اش معناتها؟ هذه دونك هذه هي اف او ام وهذه لا ريزيستانس انترن دو جينيراتور. هذه تعطينا البير تاع في جو. اش معناتها؟ معناتها جينيراتور ايديال الريزيستانس انترن تاعو ايكال زيرو. ما فماش هو جينيراتور ايديال ما احنا اون سيبوز. داكور؟ اش معناتها؟ معناتها كي باش تصور الكورب نتاعو باش تلقاه ديما كونستونت ما يوفاش. معناتها الجينيراتور هذا البيله هذه ما توفاش هكا ديما تلقاها هكا. فهمتني؟ دونك بالنسبه للجينيراتور ايديال، الجينيراتور ايديال تلقى دونك توجور اون ا دونك يو بي ان ايكال او هكا ديما تلقاها هكا. في الحاله هذه عندي ار ايكال زيرو. فهمتني؟ اش معناتها لهنا؟ بالعاني قاعد نعمل في المقدمه باش ديما كي نعمل حاجه معناتها جينيراتور ريال هذايا جو بو لو موديليزي نجم نجسمو ولا نمزجو باش par un générateur idéal associé en série avec quoi? Avec un dépôt résistor. خاطر انا عندي هنا ار فوا اي ريتها وهنا عندي ار فوا اي معناتها عندي ديبو ريزيستور هذاك. هاي معناتها الجينيراتور هذايا جو بو لو موديليزي par quoi? Par un générateur idéal. دونك انا باش نعمل كيف جينيراتور ايديال نرمز له هكا. دونك انا عندي البوان بي، دونك انا نحط فلاش هكا اي ان ديبول ريزيستور. هذا قسمته الان دونك يجي لهنا اليو بي الكورون ماشي هكا. معناتها شنو معناتها يولي لي او مع هاي جراوند هذه معناتها هذه يو بي ان هذه يو بي ان اور يو بي ان قال لك واحد قال التونسيون هذه بلس التونسيون هذه وعندي اون سيري هذوما ولا اون سيري لي تونسيون ساجو. داكور دونك يو بي ان ايكال التونسيون هذه شنو هي الاو اي اون فولت وهذه هذيك اليو بي هذيك هذه هي موان ار اي. علاش موان؟ خاطر هنا قلنا باش تبدا بلوس لازم التونسيون والانتونسيتي يكونوا دو سونس اوبوزي. اي عندي دو ميم سونس. عندي الاي والاو هذه دو ميم سونس. هذه موان ار اي هذه موان ار اي. هكا معناتها le générateur réel donc peut être modélisé par quoi? Par un générateur idéal de tension constante égale à sa FEM plus une résistance. Voilà un dipôle résisteur. D'accord? خاطر عن توسنيه الاكثريه بتخدموا بافيك ان جينيراتور يقول لك سيبوزي ايديال ويرسموا لك هكا. دونك انت باش تقول كيفاش تقول انا جينيراتور مساس نرمز له هكا. هذاك علاش قلت لك. فهمت كيفاه؟ دونك احنا الاكثريه سنه بتخدموا افيك دي جينيراتور ايديو كيما هذا. دونك في الشيما ماكش تلقى هذايا تلقى هذا. اش تلقى هذاك؟ اي هاكا ديما الفلاش تمشي في من خارج البوان بي. هكا فهمتني؟ ديما ما بوزيتيف. اي خاطر جينيراتور مش ريزيستور مش ريسيبتور. داكور؟ اي هكا هو عندنا ديبول ريسبتور اكتيف. ذكرته زاد بون جيست في سافيس نعملو دونك ريسبتور اكتيف. اش باش يكون ريسبتور اكتيف؟ مثلا الكتروليزور مثلا ما نعرفش انا اي حاجه. داكور دونك نصوروا الكورب نتاعو باش نلقاوها هكا كان تتذكر. دونك عندي او و اي باش نلقاوها هكا. هي بالحقيقه نلقاوها هكا بارتير هنا مش لينيير ما احنا نعملوا لينييريزاسيون كان ذكرها في الدوزيام اني. دونك شنو هي سا او بريم والبونت هذه هي ار بريم. معناتها عندي او دونك عندي او ايكال او بريم
المره هذه بلس خاطر الكوربه اللي كرواسون بلس ار بريم اي افيك او بريم هي لا فورس كونتر الكتروموتريس اف سي او ام كان ذكرها وهذه ديما ريزيستانس انتر داكور بون هذه ماناش تستحقوها ما جيت تو كرابيل عطيتك لي تروا شو اسمه هما لي تروا لوا دوم اللي قريناهم في الدوزيام اني اوكي باهي اش مازال اخر هكا نورمالمون كمان خلينا نبداو تويك نقراو عندي بول بارتيكولي اللي هو لو كوندونساتور تو ندخلوا في الباك لو كوندونساتور تعرفوا ولا كوندونساتور الحق بنسيت قرينا عليه شويه عملناه وقت اللي عملنا لو شون الكتريك يونيفورم وقتاش كنا نتحصل على شون الكتريك يونيفورم اونتر دو بلاك هكا ذكرتهم دو بلاك بلان باراليل هكا يكونوا واحده بوزيتيف واحده نيجاتيف هنا فما ان شون يونيفورم الشون فهمتني داكور دونك هذوما لي دو بلاك دونك هذا الديبول هذايا يتسمى دونك يصغر فيهم لي بلاك هذوما تنجم اكتب من بعد في الجوجل كوندونساتور يعطيك دي كومبوزون نتاعهم تصاور ايماج ولا حتى تشوف لي فورم نتاعهم راح نشوفهم كيما ريزيستانس وكيما الكل دونك سي ان ديبول ريسبتور فهمتني اش فيه دو بلاك كوندكتريس ويسميهم لي زارماتور دو كوندونساتور سيباري بار ان ايزولون هنا فما ايزولون شبه البيل هو ولا شنو؟ لا ما عادش حسيتو كيما حاجه كيما نقولوا مدوره وخارجين منها زوج خيوط اي ستان ديبول هما زوج خيوط مادام ديبول ما اي شيء اي ستان ديبول فما بليزيور فورم فما لي كوندونساتور سيلندريك فما لي كوندونساتور بلان انت ولا لي بلاك هذوما كي يبداو لي بلاك بلان هكا تسمى كوندونساتور بلان كيما اللي قرينا مع ملاول قرينا في الشون اللي يدخل فيه داكور كي يبداو هنا نحطوا سيلاندر نجم نعمل سيلاندر صغير هكا سيلاندر هكا بلاك البرانيه هذه مثلا هذا لاكس نتاعها وفي وسط نحط نوتر سيلاندر دونك يكونوا لي دو سيلاندر كواكسيو اما دو ريون ديفيرون في وسط نحط نوتر سيلاندر هكا وبيناتهم هنا نحط ان ايزولون حاول اللي بيناتهم هذا هو هذا فهمتني داكور دونك هذا ان كوندونساتور بلون هذا ان كوندونساتور سيلندريك ايتترا فهمتني دونك الاكثريه هما يستعملوا فيهم هذا الزوز فهمنا دونك تو واش عندنا دونك يبدا عندنا سيركوي دونك عندنا سيركوي باش ناخذ ان جينيراتور ايديال دو طونسيون تو ما عادش هكا دونك عندي او هكا باش نحطوا معاه كوندونساتور السامبول نتاعو هو هذايا هكا اش معناتها هذايا معناتها هذه البورن بلوس نتاعو هكا ولا ديبو جينيراتور وهذه البورن موان قول قايل السيركوي هذايا سي ان سيركوي اوفير خاطر هنا فما الهوايه فما ان ايزولون هكا ولا الو اور بما نسمع فيك بما ان الديستونس هذه ضعيفه برشا صغيره برشا فهمتني دونك باش يصير هنا دونك هنا باش يخرجوا لي زيليكترون هنا هكا ولا باش يمشيو هكا لي زيليكترون يمشيو اي فون ساكومولي على الارماتور هذه دونك هنا باش تولي هذه معبيه بالزيليكترون هكا ولا بار انفلونس بما ان هذه وهذه متقادين وقراب برشا لبعضهم بار انفلونس هذه باش شنو باش تعمل قد لازم يكون هذا كل الكتريكمون نوتر كوندونساتور باش تولي شارجي بوزيتيفمون معناتها باش تبعث المهم فيها دي زيليكترون هي ولا خاطر تو اي ميتال يكون الكتريكمون نوتر هكا ولا صحيح دونك باش تعمل باش تولي بوزيتيف هذه باش بما انها كوندكتوريس هي بلاك هذه عندها دي زيليكترون ليبر باش تسيب دي زيليكترون تبعثهم لهنا باش تولي هي بوزيتيف دونك باش تولي هي بوزيتيف بار انفلونس تسمى ذكرتها في البريمير اني الكتريزاسيون بار انفلونس تكهرب بالتاثير معنا ثلاثه طرق تاع تكهرب بالاحتكاك وبالتماس وبالتاثير اي هنا بالتاثير
دونك هذه لازم تولي شارجي بوزيتيفمون. كيفاش تولي شارجي بوزيتيفمون؟ هنا ايزولون ما تنجمش تعدي لي زيليكترون. دونك شو باش تعمل؟ باش تبعث لي زيليكترون كالكو نتاعها النومبر هذايا هي تبعث قده، هي تبعث قد. دونك وين باش تبعث هنا؟ تبعث في البوزيتيف. اي كوم سا السيركوي يولي فيرمي كاين نريد معناتكم مالغري ليكزيستونس دو سو دومين ايزولون السيركوي ولا فيرمي بويسكو فما سيركيلاسيون دي زيليكترون. معناتها كان نحط هنا انبوبه باش تشعل. فهمتك. فهمتني؟ خاطر هو يقول قائل يجي واحد يقول لي لا سيركوي اوفير هنا خاطر عندي ايزولون. فهمتك. اما بار انفلونس دونك بار انفلونس الفينومين هذا يصير بار انفلونس اونتر لي دو زارماتور دي كوندونساتور لي دو بلاك هذوما تسميو لي زارماتور دي كوندونساتور. يا مسيو لحظه خليني نفهم لحظه. معناتها انا تو بار اكزومبل الجينيراتور هذاك به ما هو معناتها الكورون باش يخرج من معناتها البول من البوزيتيف هكا. صحيح مو قلنا سونس دو كورون هو سونس انفيرس دي زيليكترون. باش معناتها يمشي حتى شيء نتصور لي زيليكترون سونس تاع دونك الاي هكا باش تمشي هكا. هاي باش معناتها يمشي حتى شيء الشركه النتر هذيك اللوفير اللي غادي به مع شو اسمه اللي زيليكترون باش يحلوا غادي ما نجموش تعداو يعني معناتها ما نجموش تعداو دونك هم باش يعاودوا يرجعوا للبوزيتيف كيكا منين باش يرجعوا صح فهمت فيها. به لحظه انت قلت لي فك الشيره اللوفير هذيك ما تعديش مش قاعد تعدى الالكترون هكا ولا به دونك معناتها البول بوزيتيف هذاك باش معناتها يخرج الالكترون وهما معناتها يمسوا غادي يعاودوا يرجعوا. لا باش يخرجهم من عنده هو مو معدن هذايا ولا اي نوتر معناتها اي نوتر اما عنده دي زيليكترون ليبر. علاش ناقل هو علاش المعادن ناقله التيار الكهربائي خاطر ال بوسيد دي زيليكترون ليبر ينجموا يتحركوا. علاش البلار مثلا الى ميور ايزولون خاطر ما عندوش دي زيليكترون ليبر. خاطر لا ماتير ايزولونت نو بوسيد با دي الكترون ليبر اللي هما نجموا نحركوهم نهزوهم من بقعه لبقعه. فهمتني؟ لي كوندكتور بالعكس عندهم دي زيليكترون ليبر. سامحني يا تليفون لحظه. اهلا مراد سلام صباح شنو احوالك؟ لاباس الحمد لله والله تليفون ساعات يحلو شارج ولا كيفاه مش صباح والله الحمد لله هاويني نورمالمون صباح قاعدين سوز اكسجين ان شاء الله فما نورمالمون فما فايقه بالعكس ولات تقوم وتدور خير من مش في الرياض معناتها في السيرفيس تاع الكوفيد هكا. ستر الله هكا عايشك يا مراد يسر عليك خير. عايش خويا عايش ما زلت عايشك يبلغ عايشك يا مراد عايش خويا عايشك سلام عايش سلام عايش خويا. لحظه معناتها احنا بريسك مسيو عندنا زوز معناتها شعيتوا لهم هما دو بلاك ولا دو زمان. لا مش هكاك معناتها احنا عباره عن زوز معناتها جماعه كيفاش نقولوا جماعه داره دو سيركوي عندنا زوز معناتها سيركويات اللي معناتها ملصقين لبعضهم على خاطر اشتري على اليمين ما عنده حتى علاقه باشتري على اليسار هكا شو اسمه هكا قاعد واش تقول تقول عندي شطر سيركوي لصقته في شطر سيركوي. كيك قد كي تقول سيركوي كامل لازم يكون فيرمي يكون مربوط ببعض. هي ما خاطر لي على خاطر هذه ما يسمى سيركوي على خاطر شفت الشيره اللي على اليمين ما تنجمش توصل للشيره على اليسار جماعه. اما الحكايه تصير بار انفلونس. فهمتني هنا ما فماش دي زيليكترون باش يجيو هكا. ماش قد سونس دو اي ديما لوبوزي دو سونس دي زيليكترون. فهمت دونك لي زيليكترون باش يخرجوا من البيله من هنا او باش يمشيو باش يخرجوا من البيله العكس ولا باش يخرجوا من الشيره. فهمني اش معناتها جينيراتور معناتها هو باش يخرج لي زيليكترون تاعو. صحيح اما ما يخرج النيجاتيف نتاعو. البور نيجاتيف معناتها ستين بور ريش اون الكترون دونك باش كي تحطو في سيركوي باش يخرجوا لي زيليكترون هكا يمشيو حق هنا باش يقف معكس الكره هنا باش يقف اور
الحكايه هذه كل هذوما زوز لازم يكونوا الكتريكمون نوتر هكا ولا؟ اي ورانا البلاك هذه جبت لها برشا شارج نيجاتيف باش تولي المجموعه هذه كل الكتريكمون نوتر البلاك اللي مقابلتها تكون تتخلص من نفس النوم نتاع لي شارج نيجاتيف هذوما الكل باش تولي هي شارجي بوزيتيفمون. دونك كيفاش تخلص فيه؟ دونك باش تبعث لي زيليكترون تاعها هي الليبر خاطر كوندكتريس باش تبعثهم للبورون بوزيتيف تاع الجينيراتور. هكاك يولي عندي سيركوي فيرمي malgré l'existence de cet isolant. فهمتني؟ دونك هذا يتسمى ان كوندنساتور مكثف. فهمتني؟ دونك الشارج جلوبال تاع الكوندنساتور قداش؟ هذه كيو كوندنساتور كيو توتال. دونك كيو توتال دو كوندنساتور هذا تيكال ا زيرو. هذا قلنا قد الموا لنا قد البلوس لنا. قد البلوس لنا صحيح. داكور؟ باهي تو par définition, par définition. Donc, on appelle charge du condensateur la charge de la plaque qui reçoit le courant. Par définition, quand la charge totale du condensateur est égale à 0. Donc, on appelle donc, charge du condensateur. Donc, je vais te charge du condensateur. هذه ولا هذه؟ الشارج نتاع الكوندنساتور اي مثلا نحط هنا باش نحط ا هنا باش نحط بي. هو البوزيتيف صح هي اللي تابعه كوتي بي على خاطر هي اللي باش تعطي هي اللي باش تقبل. دونك شقلنا دونك ديفينيسيون دونك اون ابل شارج دو كوندنساتور لا شارج دو لا بلاك كي ريسوا لو كورون. لحظه بالله. وي اهلا هاني بالدار. لا ما طول شويه خلق عن قريب. باهي سلام. يقبل الكورون مش مول الالكترون يقبل الكورون. لا لو كورون. اي لو كورون معناتها الباء معناتها الاي اي اللي يقبل الكورون. دونك هنا اذا جاتك واحده روانه نزلت définition. Donc, on appelle charge du condensateur donc la charge de sa plaque, voilà de son ordre, donc de sa plaque qui reçoit le courant, le courant du générateur, le courant du générateur. Dans notre cas, Q de condensateur égale à QB. D'accord? Donc, dans notre exemple, on a Q condensateur égale Q de B. D'accord? Ça va de soi, nous QA égale à moins QB, l'opposé interne. Donc, Marie, nous نقولوا عليك. فهمنا؟ باهي. توا كيما الديبو ريزيستانس عنده كاركترستيك نتاعو هي الريزيستانس نتاعو ذكرتها ولا اير. كيما الديبو جينيراتور عنده الاف او ام وريزيستانس انترن نتاعو اكسيتيرا. دونك الكوندنساتور عنده اون غراندور كاركترستيك خاصه به. داكور؟ نسميوها لا كاباسيتي دو كوندنساتور. داكور؟ tout condensateur est caractérisé par sa capacité, capacité notée C. Qui m'a de capacité. Tel que on a une relation mathématique.
tel que عندي la charge du condensateur égale, elle est proportionnelle à la tension égale à C fois U. C fois U. هذه tension capacité هذه fois tension. C fois U. معناتها عندي هكا عندي هكا وهكا وهكا كالعادة. عندي ان كورون اي جاي هكا معناتها الكيو وين باش تكون هذه هي الكيو. وعندي التونسيون تاعي هكا هذه هي يو. وعندي ريلاسيون هذه دونك هنا تولي هنا فوق نكتب ار الكاركتيرستيك نتاعو هي سي. الكاركتيرستيك نتاع الكوندنساتور هنا هي سا كاباسيتي سي. داكور هذه كيما تقول انت مثلا ماهيش صحيحه هي باش توريك كما انت باش كيما اللوا دو او بورن دو كوندنساتور. داكور دونك لي زونيتي ترد بالك تويك الشارج شنو هي اليونيتي نتاعها؟ الكترون شارج ليه استخدم لكن انت بار كولوم ولا شو اسمه كولون هكا كولون اي كولوم اي كولون سي رد بالك تو من النوتاسيون هذه اليونيتي هذه سي كولون ماهيش هذه راهي دونك تونسيون اون كوا الفولت اون فولت دونك هذه اش باش تكون؟ هذيك فولت بار كولون لا كولون سور فولت هكا كولون ولا سور فولت كولون فولت موان 1 اللي باش نسميوها لو فاراد اف المسيو فاراداي. داكور كيما مسيو فولت مسيو امبير مسيو كولون فهمتني؟ داكور تو ما عادش تكتب كولون بار فولت تكتب فاراد. نكتب فاراد ايوا دونك جينيرالمون لو فاراد اي اون تري غروند يونيتي ما تلقاش حتى كوندنساتور يوصل 1 فاراد كان لقيت 1 فاراد راك غلط. دونك جينيرالمون نستعملوا لو ميلي فاراد et لو ميكرو فاراد. داكور تيل كو بالطبيعه تو تعرفها 1 فاراد قداش باش تكون من ملي فاراد؟ 10 بويسونس 3 كيكا صحيح ملي ديما هاي دونك 10 على بويسونس 3 ملي فاراد. كيف زاد 1 فاراد قداش باش تكون من ميكرو فاراد؟ 10 بويسونس 6 صحيح ميكرو دونك 10 على بويسونس 6 ميكرو فاراد. دونك احنا نستعملوا ديما لي زونيتي هذا. دونك عندك تو ريزولتا تاع الكالكول كي تلقى 1 فاراد تعاود الكالكول تاعك. فهمتني؟ دونك ديما في الزون هذه في الزون تاع الملي فراد ما بين الميكرو والملي فراد. فهمنا؟ اوكي باهي. راه باش ناخذ هذه الفاريابل. دونك سي جو ديريف كيو بارابور او طون. خلينا نبداو شويه ندخلوا شويه في البروغرام تاع الباك. عندي كيو ايكال سي فوا يو هكا ولا؟ دي دو كيو سور دي تي هكا تيكال شنو دي دو كيو سور دي بارابور او طون. هذه سي اون كونستانت قلنا ايكال سي دي دو يو سور دي تي. اور دي دو كيو سور دي تي شنو هي؟ définition de quoi? دي كيو سور دي تي هيا يوسف هذه قريناها من الأولاني. خلينا نذكر هي l'intensité مثل la vitesse de la charge. اي معناتها finalement عندي l'intensité du courant I égale à C dérivé de la tension par rapport au temps. d'accord. هكا هذه باش تستعملوها برشا زاد. كان نعمل تو الديريفي نتاع الاي خليني هذوما كلهم باش تستعملوهم من بعد تولي تخدمهم عليك فهمت. دونك جو ديريف دي دو اي سور دي تي. دي دو سور دي تي هي دي سور دي تي دو كوا؟ دو دي دي كيو سور دي تي هكا ولا؟ ايكال سي فوا دي سور دي تي دو دي دي يو سور دي تي. معناتها جي ديريفي ليكسبرسيون هذه كلها عملت لك دي سور دي تي. هذا الديريفي نتاع هذه هي الديريفي نتاع هذه. دونك هذه شنو هي؟ لا ديريفي سكوند. اي عم عمل ديريفي نتاع ديريفي. ديريفي نتاع ديريفي. معناتها فينالمون باش نلقى دي دو اي سور دي تي
égale Q de point ou la dérivée seconde dQ sur dt2 اللي سميناها Q de point كانت ذكرها dérivée seconde هي بيدها égale la constante C capacité fois la dérivée seconde de la tension par rapport au temps 2 fois. C'est-à-dire que je peux écrire aussi C U de point. D'accord? فهمت ولا؟ اي سي بون ان شاء الله. لازم واحد، اما لازم حتى نجربوا من هكا واحد اي جست الفورمولا حتى ما تعمل شيء. يزي حل اليوم، يزي حل هكا راكم بعد نعاودها فيديو طون هاني قاعده تسجل بيزار. ما فهمتش علاش ما لازمش مش قاعدين يجيوني. عجب المره الاخرى والله جيت واحده تعديت للناس كل ما فقتش بها باش نعمل لك سبيسيال اللي كنت تعديت للناس كل تعديت الناس كل اللي انا برا ما حديت. شوف يوسف برا ما حديت. عمي صوف زعما ياكل برا. اوكي اوكي هاي تاكل بيناتنا تليفون تنعمل حصه عاودة انا انا غدوه ما نجمش، غدوه عندي اي في ماتش. عقلك مش مشكله فهمتني باهي هاي سلام. السلام.